السلام عليكم. احنا كنتواجدوا في الاسعافات الاولية اللي مرأسها الكانه. بالنسبة لهذا التكوين راه مجاني بالنسبة للناس اللي باغا تسجل، اللي باغا دير معنا التكوين، لاي واحد، لاي سن ولاي فئة، فئة كبيرة فئة صغيرة، ما عندناش مشكل. اليوم عندنا دوره تكوينيه مجانية في الملحقه ديال سيدي رحال، مجاني للمواطنين المواطنات، المنطقة السوالم الطريفيه، البلدية السوالم، منطقة سيدي رحال، منطقة كاين، المنطقة الساحل حتى هما عندنا هنا. المهم، دار بوعزه، كل شيء، اي واحد اللي بغى يجي مرحبا. دوره مجانية، دوره تكوينيه مجانية لاي مواطن واي مواطنه. هذه الدورة غتستمر الى ان شاء الله ابتداء من اليوم الى 30 شهر 5، حيث 30 شهر 5 6 و7 و8، كيكون عندنا البحر، كيكون عندنا مهرجان الموسم، منطقة سيدي رحال كتكون عامرة بزاف. هذا التكوين كنحبسوه في نهار 30 شهر 5، 14 سنة الى 60 50 40، ما عندناش. اللي بغى يجي مرحبا. شنو هو الوثائق المطلوبة باش اننا نتسجل؟ الوثيقة المطلوبة، اللي بغى يتسجل اي مواطن عندنا كيجيب لنا واحد جوج تصاورات و photocopie la carte باش نصاوبوا ليه واحد الشهادة واحد البادجه على حساب الدورة التكوينيه ديال الجمعية. ان جا مرحبا، التكوين كل شيء مجاني، ابواب مفتوحة لكل شيء. اول كلمة الشكر هو الاستاذ السالكي عبد السلام اللي ديما كيحضر معنا لهاد اي من نهار عيطنا ليه على حساب التكوين كيقول لك مرحبا. كنشكرو بزاف، وكنشكر جماعة سيدي رحال، كنشكر السي عبد العلي العلوي اللي عاطينا القاعة المتخصصة للاجتماعات على حساب التكوينات. في اي تكوين بغينا نديروه كنحطوا الطلب ما كيكونش لا. وكنشكروا النائب ديالو السي مونجي وجميع الاعضاء، وكنشكروا اي منطقة سواء الطريفيه، وكنشكر باشويه سيدي رحال، قائد باشويه سيدي رحال، وكنشكر الاعضاء سلطة سيدي رحال، درك ملكي سيدي رحال، اي واحد كنشكره. ولات حاجة ولكن ولو كتبقى مسكين.